السلام عليكم، شلونكم؟ هذا تطبيق جديد. دوس على تحميل التطبيق، راح يقوم يحمل عندك تطبيق. تفاصيل، جاري التنزيل، راح يكمل التنزيل. شوفوا حبايب، يقول لك تم الفتح. انطي تثبيت، راح يثبت. انطي فتح، خلاص فتح لي الشات مباشرة، فتح لي الشات مباشرة. شوف السرعة مال الشات مالته بالتطبيق، شوف السرعة، شوف السرعة. وهاي من هنا مشاركة، شارك الرابط ويا أصدقائك غير برامج، وحاولوا شاركوا التطبيق وحاولوا نطول الزوار الجدد حتى يسجلون وياكم، ان هذا احسن من الرابط الشات الرئيسي، يكون على شغل التطبيق افضل.